خطوات بسيطة علم طفلك الأعسر. الكتابة، تطوير القراءة والكتابة والمهارات الحركية الدقيقة الأخرى جزءا مهما من عملية نمو الطفل. ومع ذلك، إذا كان طفلك أعسر، فقد تتساءل عن كيفية تعليمه الكتابة. قد لا يكون استخدام اليد اليسرى شائعا مثل استخدام اليد اليمنى، لكنه أمر طبيعي تماما. لذلك يمكنك تعليمهم التبديل إلى يدهم اليمنى إذا كانوا أكثر راحة مع الأخيرة. وبدلا من ذلك، يمكنك تجربة العديد من التقنيات الفعالة لمساعدتهم على استخدام يدهم اليسرى في المهام اليومية المختلفة مثل الكتابة وتحسين مهاراتهم في الكتابة. الشيء المهم الذي يجب أن تتذكره هو عدم إجبار الطفل الأعسر على استخدام يده اليمنى، إذ أن الإجبار يجعل الجانب الإبداعي كسولا ويعزز الجانب الذي يتعلق بالحقائق والمنطق. ما يؤثر هذا الخلط على كيفية نموهم ويجعل من الصعب عليهم التكيف، بالإضافة إلى أن استخدام الجانب الخطأ كثيرا يفسد إمكاناتهم الحقيقية وقد يؤدي إلى اختلال التوازن بين كونهم مبدعين ومنطقيين. بعض العلامات المبكرة المحتملة أن طفلك قد يكون أعسر. ليس من السهل التعرف على تفضيل اليد عند الأطفال الصغار إلا إذا كانوا في سن كافية لالتقاط الألعاب، ويمكن فهم علامات استخدام اليد اليسرى عندما يبلغ الطفل حوالي 3 أشهر ويبدأ في وضع أصابعه في فمه. وقد يعتمدون أيضا على نفس اليد للوصول إلى الأشياء المطلوبة، ومع ذلك تبدأ سيطرة اليد في الظهور عندما يبلغ الأطفال حوالي 18 شهرا ويكونون أكثر تطورا بعمر 3 سنوات. رغم ذلك، من الممكن أن يكون استخدام اليد اليسرى أيضا وراثيا في بعض الحالات.